مساء الخير عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ايوه، اللي انتوا شايفينه ده صح. دي كيكه فايضه عندي، واللي فيها دي كانت كريمه. ازاي كده؟ دي بواقي تورته، حروف تورته بعد ما اتعجنت وبعد ما اتعجنت. ايوه، وبعد ما اتخبزت واتزوقت واتحشت وكل حاجه. فاض يعني ظبطنا التورته وفاض منها ارميها؟ لا، بحطها في الفريزر زي ما انت ما شايفه كده، وبطلعها عجنها. طب لو هي ما فيهاش كريمه هعمل ايه؟ احط لها حبه نوتيلا سايحه، احط لها حبه جناش، احط لها معلقتين دانت. لو انت عندك في التلاجة كريم شانتيه هتزودي عليها صوص من الصوصات وتعجني بيها. تنفع ابيض، تنفع ابيض جدا، تنفع شوكولاته، تنفع شوكولاته، وتنفع لو هي ابيض تحط لها شوكولاته، ينفع جدا. تمام كده، تمام. ده صوص شوكولاته، مش صوص، ده شوكولاته، ومنضاف عليها معلقه من معلقه، نص معلقه من الزيت. والعصيان اللي في ايدي دي عصيان اسمها عصيان الكيك بوبس، بتتباع في محلات مستلزمات الحلواني. ما عندكيش يبقى لمي العصيان بتاعه الولاد بتاعه المصاصات، ما ترميهاش. طبعا العيال عندها مصاصات كتير جدا جدا، لميهم وما ترميهمش، اغسليهم غسله حلوه وشيليها واستخدميها. ليه بعمل كده؟ لازم ابل العصايه اللي معايا بالشوكولاته علشان تقفش جوه الكيكه. تمام كده. لو ما عملتش الخطوه دي الكيكه بتاعتي بتقع من كتر التقل بتاعها. انتوا شايفين العصايه قد ايه والكيكه قد ايه؟ بس كده في ثواني هتلاقيها قفشت. طب بعد كده هنعمل ايه؟ بعد كده بقى هجيب كل الكيكايه واحده واحده وانزلها جوه صوص الشوكولاته. الصوص الشوكولاته ده ما فيهوش لبن، دي شوكولاته، وبعد كده زيت وبس كده. تمام. هصفي واخبط بالراحه خبطتين بالراحه كده بس وانا ورافعاها علشان ما تقعش جوه الكوبايه. خلي بالك وتعاملي معاها بالراحه علشان تقيله. اللي احنا بنعمله النهارده ده، يعني نسيت اقول لكم في اول الفيديو ان هو اسمه كيك بوبس. اكيد سمعنا عنه كتير وشفناه كتير. بننفذه النهارده بأقل التكاليف وبأي حاجة عندك فايدة. وأي كيكاية اتركنت أو اتعملت واتسابت يوم واتنين، عملتي حاجة غيرها والأولاد مرضوش ياكلوها، في كيس أو في علبة بقى وشيليها في الفريزر لغاية لما تجمعي كمية. أنا هم دول اللي كانوا عندي بصراحة، وأنا حبيت أعمل لهم أي حاجة حلوة فجأة، يعني يعني يتبسطوا بيها، لأن هم بيحبوها جدا جدا. يعني من الحاجات اللي تنفع جدا للأطفال وأعياد الميلاد. ممكن تتغلف كمان بسلوفان، وممكن ياخدها معاه الحضانة او المدرسة، تبقى جميلة. طعمها هايل جدا، وبالذات لو اتعجنت بالنوتيلا بتبقى حاجة خطيرة. طيب لو انا عندي كيكة بيضة وعايزة احولها لكيكة شوكولاتة، اعمل ايه؟ بفركها فركة كويسة واعمل صوص شوكولاتة عبارة عن شوكولاتة سايحة، وعليها نقطتين من اللبن وحبة زيت بسيطة علشان بس اللمعة. وبعد كده بدوبهم في قلب بعضيهم في الميكرويف، وبعد كده بعجن بيها. طيب ما عنديش، بشتري علبة دانت واحط معلقتين دانت عليها بالشوكولاتة، بقت الكيكة بالشوكولاتة. تمام كده. انا اللي في ايديا ده بقى ايه؟ كيس حطاه، كيس حلواني، وحاطه فيه قطعة شوكولاتة بيضة متسيحة في الميكرويف، وعليها كمان نقطتين زيت. تمام كده. بس بعمل الشكل اللي انا حباه. انت تقدري تشكلي زي ما انت عايزه، وكمان تقدري تشكلي في الشوكولاته نفسها. يعني بدل ما كنت تنزلي في الشوكولاته الدارك، تقدري تنزلي في شوكولاته بيضه. تقدري تلوني الشوكولاته بيضه دي بشوكولاته بينك او شوكولاته لبني، فهي جميله جدا وبتعمل اشكال تحفه جدا. بس لان انا الاولاد عندي بيحبوا الشوكولاته الغامقه اللي هي الشوكولاته شوكولاته الدارك، فكان لازم اعملها شوكولاته دارك وازوقها باي حاجه من فوق. بس مش بتاخد معاكم وقت، يعني الموضوع كله اتعمل في نفس الوقت، وبالذات عشان احنا في الشتاء فالشوكولاته على طول تلاقيها بتقفش، و يعني بتمسك نفسها على طول، على عكس الصيف لازم تسيبيها شويه او تدخليها التلاجة او كده. هي عاده المفروض ان هي ما تخشش التلاجة وتستخدم كده على طول، يعني بعملها وبتتاكل على طول في نفس الوقت، اصلا هي ما بتقعدش يعني. وهم كام واحده زي ما انتم ما شايفين. انت تقدري بقى تعملي الكميه اللي انت عايزاها. هي دي الكيكه اللي كانت فاضله عندي. لو عجبك الفيديو واستفدتي منه اي حاجة، ولو حاجة بسيطة، ما تنسنيش في اللايك والشير، وتعملي اشتراك في القناة علشان تفعلي زر الجرس ويوصلك كل فيديو انا بنزله. تمام كده. يلا اشوفكم في فيديو جديد، واسيبكم تستمتعوا بالشكل العسل دوت. بجد جربوها هتعجبكم جدا جدا، والاولاد هيحبوها قوي قوي قوي. باي باي يا حلوين.